السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير ولا باس، اموركم هانيه. نقول لكم مرحبا بكم في قناتكم، قناة ام كوثر للحلاقه والتجميل. مرحبا بلي دخلت معنا جديدة واللي اشتركوا معايا هذه الفترة الاخيرة، ونقول لكم مرحبا بكم عندي في التيك توك ام كوثر ديزاد، ومرحبا بكم عندي في الانستا مريم كوكا. نبدو، ما تنسوش تصلوا على النبي، ما تنسوش ال j'aime و partage ومع صحاباتكم وحباباتكم وتعليق شباب. Bon، في الفيديو تاع اليوم غادي ندير لكم على الشيب، الصبغه الغامقه. كنا هضرنا على الفاتحه، دروك نهضر لكم على الغامقه. Bon، اللي تبغي دير ماشي غامقه بزاف، bon اللي شعرها فيه الشيب بزاف ما تبغيش دير ديك la couleur claire، تبغي دير la couleur foncée وتهني راسها ويغطي لها كاع الشيب. هادي عندكم زوج، غادي نجيب لكم صبغات، ما تخلطي ما تجخلطي. لا بغا في شعرك فيه mélange، بغا شعرك فيه les mèches قدم، اي حاجه، المهم يكون فيك الشيب. شاولا ما تكونش غير صبغة بالاسود. شا تقبضي غادي ديري؟ شا قلنا؟ نعطيكم زوج صبغات ديروهم، تختاري، هي ما فيهمش درجه بزاف، جاية وحده تحت وحده، تغطي لك الشيب 100%. تبعي خطوات ويلا معايا نقول لكم شاملة ال mélange لاصحاب الشيب. ما تاني انها انسانه عادية تنجم دير هذا اللون، ما فيهاش مشكل ولا فيها حرج، اي وحده تبغي دير هذا اللون دير، بصح هذا الفيديو مخصص لاصحاب الشيب 100%. Bon، فيك الشيب، 50%، زعما 50، 50 على 50، ولا 100%، قليل وتلقي 100%، ولا 20%، ولا 30، ليك هذا الفيديو. Bon، صبغتي شعرك كان مصبوغ ولا عمرك لا صبغتيه ومبغيتيش ديري la couleur claire، préférيتي ديري la couleur foncée، انا نعطيك الحل. شوفي، كاين زوج تاع les choix. عندك هذا اللون، شوفي هذا اللون اللي هو 4، 5 عفوا، نتوما تبعوا هذه، هذا الرقم العالمي تاعه. غادي نفهمك، castanéi اللي هو châtain. نتيا ما بغيتيش ديري هاد الماركة تاع لوغيال، تنجمي تختاري ماركة اخرى في خارجية ولا تاع خارج ولا شنو، تحكمي هذا الرقم تاعها. قولي ما نعرفش الرقم تاعها وين classé، ولا عطيني 4.0، عطيني 4.0، يعطيك ولا يعطيك كاتالوج واختاري، اختاري هذه 4.0. ما لقيتيش الرقم هذا باش ما تلقيه، هذا الرقم تاع classement تاع كل وحده خاصة بها، بصح هذا تلقيه كاع مشتركين فيه. Bon، châtain، châtain يخرج لك شباب. شوالا نوصيك على حاجه، volume oxydant volume 20، ديري قارورة واحدة من volume 20 واه مع علبة واحدة من هذه. شعرك كان قوي ديري زوج علب في زوج قارورات تاع 60 ملل تاع l'oxydant 20. نعاودها، l'oxydant 20، ما ديريش 30، تي فيك الشيب 30 غير يفتح، ما تخرجلكش la couleur والشيب يقعد لك. الصبغه الثانية تاني سهلة بزاف، قلت لكم وحداها ماشي بعيدة بزاف. هيا لا رقم 6، هيا لا رقم 6، هيا لا اللي هي châtain clair tout simplement، châtain دي châtain clair كستنائي فاتح. الرقم العالمي تاعها قلت لك ما عجبكش هاد، ما بغيتيش ديري la couleur، حره، ديري في ماركة اخرى، ديري تختاري هذا. ما عرفتيش شحال النمرة تاعها، هايا لا 5.0، خاطر هذه كاع مشتركين فيها، عالميه. الرقم العالمي تاعها 5.0 اللي هي châtain. ما لقيتش، ما عرفتيش الرقم، قولي عطيني châtain، par exemple قولي غراسياس ولا قولي لوغيال باري ولا قولي لها عطيني la couleur عفوا châtain clair، ويجبد لك châtain clair، ولا قبضي هذا تاع كاتالوج واختاري volume 20، volume تاع l'oxydant 20، 20 ما كاش 30. وثاني قلت لكم علبة واحدة من l'oxydant مع علبة واحدة من هذه la teinture. ثاني كنعطيكم ملاحظه، اصحاب الشيب ما تبديش من تحت من الاطراف، تبدي من la racine، تبدي من la racine وتجي مهوده. هذيك اللي شعرها normal تخلي la racine هي الاخيرة parce que باش تخرج لها شكلها. بصح نتيا surtout لا فيك من القدام بزاف، تبدي من la racine، volume 20، تبدي من la racine وتجي مهوده. Ça y est، تبدي من la racine وتجي مهوده باش تخرج لك غاية. المدة 30، كل ما مداري من 25 ل 30 دقيقه. لكان شعرك عنيد روحي حتى 45 دقيقه. هذه الشعر foncé اللي عندها les cheveux فيهم الشيب. كانت هذه هي فيديو تاع اليوم اللي غادي نقول لكم تبقوا على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه. ما تنسوناش partage la vidéo، j'aime la vidéo، ما توصلكم لحباباتكم وصحاباتكم وتعم الفائده. مع اللي نقول لكم تبقوا على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.